لا يجتمع سماع الغنى مع حياة القلب قط، ولا تزعلون علي، ولا يجتمع حتى مع الشيلات التالية هذه، لأنها من أنواع الغنى. والآهات التي الآن ملأت الأسواق بدعوى أنها أناشيد إسلامية، وهي إلى الأغاني أقرب وإلى إمراض القلب أقرب. آهات وأنين وأصوات بشرية ومؤثرات صوتية وإيقاعات يسمونها بشرية، المحصلة أنها تؤثر كتأثير الموسيقى في القلب، وهي من الخضوع ومما يمرض القلب. فمن أراد لقلبه الحياة فلا يسمع إلا كلام الرحمن.